Coucou. شفتوا الحال كيفاش راه برا اليوم, incroyable. Écoutez, j'ai pas l'habitude de le faire, mais je vais vous donner un conseil. N'écoutez jamais les gens. Jamais, jamais تسمعوا لهضرة الناس. Vivez votre vie. Jamais, jamais تكونوا مع عباد يعطوكم l'énergie négative. كونوا مع عباد اللي يزيدوكم le plus, يكونوا plus في حياتكم ماشي le moins. اللي تشوفوا صاحبتك اللي تشوفيها تغير منك, صاحبتك اللي تشوفيها mon amour عمري هي المثال الاعلى تاع الصداقه. خليني كنت نعطيهم في les conseils, جيتي ديرونجيتينا. هيا نروحو هيا. Bon, ما خلاتناش نكملو, je vais partir. اسمعوا, انا رايحه نتعشى برا. Vous me conseillez quoi comme resto? Vous me conseillez quoi? عطوني un resto شباب, عيينا من المرسم, Signature, QG, je sais pas, je veux changer. يعني حابه نبدل شويه, حابه un truc يكون je sais pas كيم, je sais pas. بالك نروح سيدي يحيى, on se voit تما. بالك نروح دوكا سيدي يحيى, je sais pas. عطوني un. J'ai l'impression que سيدي يحيى ما ولاش كيما بكري, mais bon, نروح نشوف واش كاين. Ça fait longtemps ما j'ai pas.